السلام عليكم، معكم اسماعيل وانا سعيد اليوم باش نقدم لكم la symbolique ديال العدد 6. في الرياضيات العدد 6 هو اول عدد مثالي، c'est le premier nombre parfait، حيت 1 + 2 + 3 كتساوي 6، وكذلك 1 fois 2 fois 3 كتساوي 6. يعني يا درتي زائد ولا درتي multiplier كتعطيك نفس النتيجه، واحد النتيجة اللي كتكون parfaite. وما كايناش شي حاجة كنبغيو اكثر que la perfection، يعني شي حاجة مثاليه اللي ما عندهاش défaut كنبغيوها، هي اللي كنبغيو اكثر. هذاك الشيء علاش la symbolique ديال العدد 6 هي la symbolique ديال l'amour، ديال الحب. كتعرفوا كيعجبوني ال tarot، داكشي علاش غنوريكم العدد 6 كيفاش داير هنايا. Tous les numéros من 1 حتى ل5 كان فيهم غير un personnage واحد هو اللي كيكون، يا كيشوف على اليمين ولا على اليسار، المهم كاين واحد غير. ملي كتوصل ل6 هي la première fois اللي غتلقى 4 personnages، وغتلقى هاد la partie الفوقانيه اللي كنقول لكم من قبل كت symboliser السماء ولا le haut، فيها هنايا l'ange de l'amour Cupidon، الملاك ديال الحب، وشاد السهم ديالو هنايا وكيتسنى في هاد السيد باش يختار ما بين هاد الجوج ديال السيدات، واش غيختار هادي ولا هادي ولا يختارهم بجوج. يعني هنا كاين déjà كاين هنا واحد المجمع. و بالنسبة مثلا le tarot de Marrakech، مازال ما دويتش لكم على هاد les cartes. هنايا هاد la carte 6 هي ديال الحبيب ديال هاد السيد هدايا، ما بين مو وما بين الخطيبه ديالو اللي يلاه غيتزوج بها. يعني le 6 c'est le symbole ديال l'amour و c'est le symbole كذلك ديال la famille، ديال المجتمع، ديال اي حاجة اللي كتحميك وكتجمعك. هو ال symbolique كذلك ديال العسكر، tout ce qui va relier، حيت كيف ما كتشوفوا le 6 كيجي من الفوق من السما، الخط ديالو ملي كنبغيو نرسموه كيجيو كيدير واحد الدواره اللي كتحضن واللي كتجمع. العدد 6 هو كذلك على العكس ديال العدد 5 اللي كان fixe، figé، تكون النجمة يا إما كتشوف الفوق يا إما كتشوف لتحت. العدد 6 c'est un nombre de mouvement، وكذلك 6 كتساوي 3 + 3. كيف ما شفنا بأن 3 هو ال symbolique ديال السماء وديال المثلث، ملي كنديرو 3 + 3 يعني كيكونوا جوج ديال المثلثات ال symbolique، واحد باغي يطلع الفوق وواحد باغي يهبط لتحت. يعني هنا كيكون un vrai contact، يعني السماء كتلاقى مع الارض، الحب. هو ال symbolique ديال المركبه، كيف ما كتعرفوا كيستعملوا هاد le symbolique حتى في le drapeau ديال اسرائيل، ولكن راه هاد le symbole كينتمي لينا حنا للجميع. ولا شديتيه en 3 dimensions، حليتيه، هي واحد ال pyramide الفوقانيه اللي كتشوف لتحت، الا تخيلتيها كدور من اليمين لليسر والتحتانيه كدور من اليسر لليمين، وحده كدور ها والاخرى ها وانت الوسط، هذه هي la symbolique ديال المركبه. والمركبه الناس اللي كيعرفوا شوية داكشي ديال الاسقاط النجمي، يعني la projection astrale، الناس ملي كيحلموا ولا كيديروا ال méditation كلهم يخرجوا ويمشيو ويديروا يدوروا في des dimensions وعلامات اخرين بهاد المركبة هذه. يعني c'est un symbolique ديال le mouvement وديال النور العدد 6. ولكن كيف ما عرفتوا بحال الخمسة ستة وكاع هاد الاعداد اللي كيتبعهم كاين عندهم une face اللي كتكون positive و une face اللي كتكون négative، حيت 6 كذلك هو 5 + 1، 1 + 5. كيف ما كتعرفوا la carte ديال ال tarot اللي وريت لكم ديال le 15 هي ديال le diable. 6 كذلك هو le nombre ديال التكبر، يعني داك المثلث التحتاني باغي يولي بلاصة الفوقاني، يعني ديك الخمسة باغي يولي هو الواحد، حيت الحب، ما بين الحب والكراهية راه كاينه غير خطوه. كيف ما كتعرف راه الناس اللي يمكن لك تكره الاكثر هما الناس اللي كنتي كتحب بزاف، يعني كاينه غير واحد la frontière صغيرة بين الكراهية وما بين الحب، ما بين هذاك الناس اللي غيحميوك واللي غيبغيوك الاكثر والناس اللي غيضروك le plus، هما ta famille، هما المجتمع ديالك، هما العسكر اللي كان غيحميك غيولي هو اللي مكرفس عليك le plus. هذا هو 6، c'est un symbole اللي في les extrêmes ديالو كيحضن كلشي، وهذاك هو الحب. الحب راه كيجمع حتى الكحل والبيض، كيجمع كذلك المكان والزمان، حيت ال symbolique ديال 6 هي كذلك ديال الوقت كيف ما كتعرفوا. والوقت راه à la fois هو c'est un cadeau اللي يعني واحد l'espace، واحد le temps، سمح لي، اللي غتعيش فيه الحياة ديالك. مع la famille، في الحب، وتعيش كاع هاد الملذات ديال الحياة. وكذلك 6 هو الزمن، هو كذلك واحد الوحش، الوحش اللي كياكل فيك، غادي وانت كتزيد في العمر، غادي وانت كتقرب من الموت، وغادي والناس اللي دايرين بيك كاملين غيموتوا، وتباك الحياة عامرة ب les tristesses، ب les angoisses، ب les peurs، كل شيء. ولكن راه شي شاد في شي، وشي شي شاد كي il a son appui على الاخر، الابيض واقف على الكحل والكحل واقف على الابيض. انا بالنسبة لي اليينغ واليونغ هو كذلك la symbolique ديال 6. Voilà، ما نطولش عليكم، c'est un nombre magique و j'espère تكون عجبتكم هاد la vidéo. معكم اسماعيل و à très bientôt.